عسلامة، يجيو نعملو مع بعضنا اليوم ملوخية بطريقة مبسطة على الاخر. صحيح الملوخية تقعد تطيب برشا، اما نجمو نستحايلو عليها. نحطو في الكاسرونة متاعنا كيس زيت، وعلى كل شخص عندك في الدار تحط مغرفة ملوخية. احنا 4، حطيت 4 مغارف. هذا يعمل لي مقدار 2 أصحنة. انا ديما نطيب quantité صغيرة خاطر ما نحبش نلوح الماكلة، و même temps ما نحبهاش تقعد بايتة برشا. لا محالة الملوخية قد ما تبات قد ما تبنان، اما هذيك العادة متاعي ما نطيبش برشا ماكلة باش ما تفضليش برشا. نرجعوا لملوخيتنا، نحركوها على البارد بشوية بشوية بالقدا بالقدا باش يتحلوا كالكعابر متاعنا الكل. كيما قاعدين تشوفوا الزيت مازال بارد، نحركوها مليح مليح مليح، ومن بعديكا نحلو على النار هادية، نقليو الملوخية متاعنا واحنا نحركو، ما نبطلوش التحريك باش ما تشدلناش في القاع، خاطر كل ملوخية تشدلنا في القاع تسيب مطعم المرارة. بعد ما حركناها بالقدا، اول ما تبدا تبكبك ديما على نار هادية. سر الماكلة البنينة والناجحة ديما انك تطيبها على نار هادية. donc une fois بكبكت كيما قاعدين تشوفوا، نزيدوها minimum اترتين ماء. انا نحط ماء من السبالة، جربتهم الزوز، كيما الماء السخون كيما الماء البارد، الزوز كيف كيف، ما يبدل حتى شيء. بعد ما حطينا الماء متاعنا نحركوها شوية، نحطو مغرفة على حرف الكسرونة متاعنا ونغطيوها، نخليو الغطاء محلول باش ما تفيضلناش. من الشيرة الاخرى نحضروا اللحم متاعنا. اللحم زيت، ثوم، تابل وكروية، ملح، وريقات رند، وشوية هريسة. فما شكون يحط مغيرفة طماطم، فما شكون يرمي كعبة طماطم يقسم على 2 ويرميها، قرن فلفل يقسمه على 2، كله يصير. انا هكا نفوح، هذه طريقتي. donc نحركوهم بالقدا بالقدا، نخليو الفاح مع اللحم متاعنا على شيرة le temps انه ملوخيتنا تعمل الغلوة الاولانية. شوفوا pratiquement الماء تناصف. من بعديكا نحطو اللحم والفاح هذاك نحطوه في الملوخية متاعنا، نشلو الصحفة هذيك بالماء، والماء متاعها نصبوه pratiquement la même quantité، معناها متاع اترتين ماء اخرين، نزيدوهم على الملوخية ونخليوها ديما على نار هادية تقعد تطيب في عقل عقلها لين تقر الزيت متاعها كيما ظاهر في التصويرة. شوفوا كالزين، شوفوا كالبنة، اللحم متاعنا طايب طايب زبدة. باش نعبي لكم صحن، خليتها بردت شوية خاطر ولادي ما ياكلوش الماكلة سخونة برشا. نعبي لكم صحن ونوريكم اللحمة كيفاش طايبة زبدة. جربوها تنجح لكم من أول مرة. سلام.